بدءا من الشعراء الذين سيشاركون في هذه في هذا المهرجان، سأقدم كل شاعر منهم ببيت أو بيتين أو ثلاثة من شعر من شعر الشاعر علي الشرقي. لكن قبل أن يعتلي شعراءنا إلى المنصة، لا بأس أن نقدم الشاعر حسين علي الرهيف ليقرأ لنا قصيدة من قصائد الشرقي الكبير، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم. السلام على النجف الكبيرة الشاعرة وعلى روح الشرقي الكبير. هذه القصيدة عنوانها الموسم. ترنم البلبل فوق الغصون مبتهجا والورد في البرعم، في كل عام موسم للفنون، وبلبلي قد جاء في الموسم. لو كان لي لطف نسيم الصباح فتحت أكمامك يا وردتي، فالتمس البهجة والارتياح من ندوة البلبل لا ندوتي. لملمت أشراكي وعفت القداح وكدت أن أخلق في جدتي، في وحدة البلبل سري يباح والخير للشاعر في الوحدة. لملمت أشراكي وعفت القداح وكدت أن أخلق في جدتي أو في جدتي. لملمت أشراكي وعفت القداح وكدت أن أخلق في جدتي، في وحدة البلبل سري يباح والخير للشاعر في الوحدة. للطيب أسرار بهذا الوجود، والورد قد تم بأسراره، وبلبل الصداح بين الورود يفحص والسر بمنقاره. لو كان في الأرض يجوز الخلود لكان للروض وأطياره. للطيب أسرار بهذا الوجود، والورد قد نم بأسراره، وبلبل الصداح بين الورود يفحص والسر بمنقاره. لو كان في الأرض يجوز الخلود لكان للروض وأطياره. تعود يا طير وشعبي يعود مستمتعا في طيب أزهاره، احتفل الروض بأشجاره صبحا ولم يحفل بزيتونتي. يا حقلي الزاهي بأثماره، كم عصرة تعصر ليمونتي. احتفل الروض بأشجاره صبحا ولم يحفل بزيتونتي. يا حقلي الزاهي بأثماره، كم عصرة تعصر ليمونتي. ترمز للخلد وأسحاره أغرودة الطير وأغرودتي، من ذلك الوادي وأسراره كينونة الورد وكينونتي.